اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. من تذكر جيران بذي سلام مزجت دمعا جرى من مقلة بدم أم هبت الريح من تلقاء كاذمة وأومض البرق في الظلماء من إضام فما لعينيك إن قلت كفوفا همت وما لقلبك إن قلت استفيق يهيم. أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم لولا الهوى لم ترد دمعا على طلال ولا أريقت لذكر الباني والعالم ولا عارتك لون عبرة وضانا ذكر الهيام وذكر ساكن الخيام. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدم والسقام وأثبت الوجد خطي عبرة وضانا مثل البهار على خديك والعنام. نعم سارى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذات بالآلام. يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي عادتك حالي لا سري بمستتر عن الوشاة ولا دائب منحسم. ما حتى النصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العذال في صمام. إن اتهمت نصيح الشيب في عدالي والشيب أبعد في نصح عن التهم. فإن أماراتي بالسوء ما تعظت من جهلها بنذير الشيب والهرم ولا أعدت من الفعل الجميل طير ضيف ألم برأسي غير محتشم. لو كنت أعلم أني ما أوكره كتمت سرا بدلي منه بالكتم. من لي برد جماع من غواياتها كما يراد جماع الخيل باللجوم. فلا تروم بالمعاصي كسر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النهيم. والنفس كالطفل إن تهمله شبع على حب الرضاع وإن تفطمه
فاتمي فاصرف هواها در أن توليه إن الهوى ما تولى يسمي أو يسيم وراعيها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تسيم كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم واشد سائس من جوع ومن شباع فربما خمصات شر من التخام واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم والزم حمية الندم وخالف النفس والشيطان وسيهما وإنهما ما حضك النصح فاتهم ولا تطيع منهما خصما ولا هكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي حكمي أمرتك الخير لكن ما تمرت به وما استقمت فما قولي لك استقيم ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرد ولم أصم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ظلمت سنة من أحيا ظلما إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورمي وشد من سغب أشاءه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الآدم وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمامي وأكدت زهده فيها ضرورته إن ضرورة لا تعدو على العصام وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من قرب ومن عجم نبينا الأمير النهي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته
لكل هول من الأهوال مقتحم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم فقى النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمسون غرفا من البحر أو رشفا من الديام وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم فهو الذي تم معناه وسورته ثم اصطفاه حبيبا بريء النسم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم دع من دعته النصارى في نبيهم وكن بما شئت مدحا فيه واحتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظام فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه لو ناسبت قدره آياته عظاما أعيت حين يدعى دارس الرمام لم يمتحن بما تعيا العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهيم أعيا الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد منه غير منفحم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمام وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم فما بلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل آي أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلام
أكرم بخلقنا بإنسانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر فيه ممني كأنه وهو فرد من جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشم كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدني منطق منه ومبتسم لا طيب يعدل تربا ضم أعظمه طوبى لمنتشك منه وملتثم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم أبانا مولد عبدي بعنصره يتيب مبتدأ منه ومختتم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بهلول البؤس والنقام وبتاء ونكسر وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنار ساهي العين من سدم وساء وتاء وضت بحيرتها ورد واردها بالغيظ نظام كأن بالنار ما بالماء من بلال حزنا وبالماء ما بالنار من ضرام والجن تهتف والأنوار ساقعة والحق يظهر من معنى ومن كلم عام وصم فإعلان البشائر لم تسمع وبارقة الإنذار لم تشم من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المعوج لم يقوم وبعدما عاينوا في الأفق من شهوب منقضة وفق ما في الأرض من صنم حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يكفو
إثر منهزم كأنهم هربا أبطال أبراهة أو عسكر بالحصى من راحتيه رمي نبذا به بعد تسبيح ببطنهما نبذ المسبح من أحشاء ملتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساكن بلا قدم كأنما شطرت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط في اللقام مثل الغمامة أن سار سائرة تكيها الرواتس الغريحام أقسمت بالقمر المنشك إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم وما هوى الغري من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عمي فالصدق في الوري والصدق لم يرم وهم يقولون ما بالغري من أريم ظن الحمام وظن العنكبوت على خير البريات لم تنسج ولم تهم يا الله أغنى عن مضاعفات من الدروع وعن عاد من الأتوم ما سمان الدهر ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضام ولا التمست غنى الدارين من يده إلا استلمت الندى من غير مستلم لا تنكروا الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينام فذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال متعلم تبارك الله ما وحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم كم
أبرأت وسيبا باللمس راحته وأطلقت أريبا من ربقة الأمام وأحيت السنة الشهب أداوته حتى حكت غرة في الأعصور الدهوم بعارض جاد أو خلت البطاح بها شيب من اليم أو سيل من العريم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم داني ووصفي آيات الله ظهرت ظهورنا للكرى ليلا على عالمين فالدر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم فما تطول آمال المديه إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفة الموصوف بالقدم لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن نيرامي دامت لدينا ففاقت كل معجزات من النبيين إن جاءت ولم تدوم محكمة فما تبقينا من شبه لشقاق ولا تبغينا من حكم ما حوربت قط إلا عدا منها ربي أعدى الأعادي إليها ملقي السلام ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور يد الجاني على الحرام لها معان كموج البحر في مدد وفوق جوهره في الحسن والقيام فما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإكثار بالسام قرت بها عين قارها فقلت له لقد ظفرت بحبل الله فاعتصمي إن تتلوها خيفة من حر نار لظى أطفأت حر لظى من وردها الشبيب
كأنها الحوض تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءوا كالحمم وكالصراط وكالميزان معدلة فالقسط من غيرها في الناس لم يقيم لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحذيق الفهيم قد تنكر العين ضوء الشمس من رماد وينكر الفم طعم الماء من سقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا خير من يمم العفو نصاحته سعيا وفوق متون العينك الرسوم ومن هو الآية الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمغتنم سريت من حرام ليلا إلى حرام كما سرى البدر في دج من الظلام وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدم وأنت تارك السبع الطباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم حتى إذا لم تدع شعوا لمستبك من الدنو ولا مرقا لمستنم خافت كل مقام بالإضافة إذ نوديت بالرفع مثل المفرد العالم كيما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسر أي مكتتم فحزت كل فخر غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدهم وجل مقدار ما وليت من رتب وعز إدراك ما وليت من نعم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم رأت قلوب الإداء أنباء بأنسته كنبأة أجفلت طفلا من الغنم ما زال يلقوم في كل معترك حتى هكوا بالقناع لحبا على وضم ودوا الفرار فكان
كادوا يوبطون به أسلاء شالت مع الإقبال والرغم تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تقم من ليالي الأشهر الحرم كأنما الدين ضيف هل ساحتهم بكل قرم إلى لعب العدا قرم يجر بار قميص فوق سابهة يرمي بموج من الأبطال ملتطم من كل منتدب لله محتسب يستو بمستصل للكفر مصطلم حتى ودت ملة الإسلام وهي بهم من بعد غربتها موصولة الرحم مقفولة أبدا منهم بخير أب وخير بعل فلم تيتم ولم تئم هم الجبال فسل عنهم مصادمهم ماذا رأى منهم في كل مصطدم وسل هنين وسل بدرا وسل أهدا فصول هدف لهم أدهى من الوخم المصدر البدهم رمبادبا وردت من العدا كل مسود من اللمم والكاتبين بسمر الخط ما تركت أقلامهم حرف جسم غير منعجم شاكي سلاح لهم سيما تميزهم والورد يمتاز بالسيما من السلم تهدي إليك رياه الناس لنصره فتحسب الزهر في الأكمام كل كم كأنهم في دور الخير نبت ربا من شدة الحزم لا من شدة الحزم طارت قلوب الإدام من باسهم فرقت فما تفرق بين البام والبهم ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقه الأسد في أجامها تجمي ولن ترى بولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم أحل أمته في حرز ملته كالليث حل مع الأشبال في أجم كم جدلت كلمات الله من جدل فيه وكم حصب البرهان من خصم كفاك بالعلم في الأم معجزة في الجاهلية والتعذيب في اليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم خدمته بمدح أستقيل به
ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم إذ قلداني ما تخشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم أطعت غي الصبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين بالدنيا ولم تسومي ومن يبي آجلا منه بعاجله يبن له الغبن في بيع وفي سلام إن أتي ذنبا فما أهدي بمنتكد من النبي ولا عبل بمنصرم فإن لي ذمة منه بتسمية محمدا وهو أوفى الخلق بالذمم إن لم يكن في معدي أيضا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم حشاه أن يحرم الراجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم ومنذ ألزمت أفكاري مدائعه وجدته لخلاص خير ملتزم ولن يفوت الونا منه يدا تربت إن الحياة ينبت الأزهار في الأكم ولم أريد زهرة الدنيا التي اقتطفت يد زهير بما أثنى على هرمي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطاحي ومحمد عربي يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحديث العميم ولن يضيق رسول الله جاهك به إذا الكريم تهلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمام لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم والطف بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعوه الأهوال ينهزم وأذن لصحب صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم والآل والصحب ثم التابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم ما رنحت عذبات البني ريح صبا وأطاب العيسى عاد العيس بالنغم ثم الرضا عن
أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والعلم والكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرام واسمه قسم من أعظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت الحمد لله في بدء وفي ختم يا ربي واختم لقارئها وسامعها بحسن خاتمة يا منجي الأمم والمسلمين جميعا كلما تليت آمن تذكر جيران بذي سلام أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم فرج بها كربنا يا واسع الكرم فرج بها كربنا يا واسع الكرم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين وليس نرجو سواك فادرك إلهي دراك قبل الفنا والهلاك يا عم دنيا ودين وما لنا ربنا سواك يا حسبنا يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين نسألك وليقيم والعدل كي نستقيم على هداك القويم ولا نطيع اللعين يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ضاق الواسع الرحيم فانظر إلى المؤمنين إن نظرت تزيل العنا عنا وتدني المنى منا وكل الهنا نعطاه في كل حين نسأل بجاه الجدود وليقيم الحدود فينا ويكفي الحسود ويدفع الظالمين يزيل للمنكرات يقيم للصلوات يأمر بالصالحات محب للصالحين
يزيح كل الحرام يقهر كل الطغام يعدل بين الأنام ويؤمن الخائفين رب اسقنا غيث عام نافع مبارك دوام يدوم في كل عام على مر السنين رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين عطاك ربي جزيل وكل فعلك جميل وفيك آملنا طويل فجد على الطامعين يا ربي ضاق الخناك من فعل ما لا يطاق فامنن بفك غلاك لمن بذنبه رهين واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب واكفي أذى المؤمنين واختم بأحسن ختام إذا دان الانصرام وحان حين الحمام وزاد رشح الجبين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.